يقول ما هو بعيب انك تقول الحقيقة، ما هو بعيب انك تقول الحقيقة، العيب انك ما انت بانسان صادق، فالصدق هو منجاه من كل ضيقه، العيب انك تمسي بقلب ضايق. فاسلك طريق الحق تلقى طريقه، وخلك صريح لو للصراحة تضايق، شوف زارت احيان البلاء والمعيقة، اسباب فقد الصدق وكل الرفايق، فالله جنب الصادق وله رفيقه، ذي لا دعاه لباب كل الدقايق. واللي لصاحبه وعدوه وصديقه تلقاه صادق لو تكلفه العنايق، هذا كفو ابن كفو اصل عريقه، واللي كفو ما داعي ينقل بطايق. لان الصدق اصل الرجال اللبيقه، وبغير الصدق ما حد يصل الحقائق، للكذب عوايد للضعوف الدنيقه، يمشون به ساعة وساعة عوايق، وفي الناس هو مكروه الكثرة نقيقه، خلاص يقولوا شخص كذاب بايق. ففي لسانك جنة ونار حريقة، واختار به ما شئت وولق ولايق، يا جنته يا نار وبتلقى صفيقه، وحبله قصير الكذب كله فتايق. قالوا العرب حصانك بجملة سبيقه، وانا اقول سيفك وعز في الخلايق، فخله بغمده لا تنشفه ريقه، بالكذب وتعكر لنا جو رايق، قبل يقع يا لوم وحما في المحيقه، وتاخذ سواد الوجه بين اللبايق. وسلامه.